وأهلا وسهلا فيكم في لقاء جديد على بودكاست جنبيات، وأيضا نلتقي مع متابعينا ومتابعاتنا على لقاء جمعة تجمعنا عبر مساحات تويتر. حياكم الله. انضم إلينا الأخ محمد وطلب أنه يشارك، فأعطيناه المشاركة، وحنترك لكم إن شاء الله فرصة أنكم تعطونا مداخلتكم في وقت لاحق إن شاء الله في الوقت المناسب، ونتطلع الاستماع إلى ما عندكم إن شاء الله. اليوم حنتكلم في الحلقة 114 من بودكاست جنبيات، حنتكلم عن موضوع رائع ويواجهه طبعا القائمين على إدارة منشآتهم أو أعمالهم أو إذا كانوا يديروا عملياتهم المبيعات، واللي هي المتابعة مع العميل، اللي هي الفولو اب. روحنا احنا طبعا في المبيعات اللي نعملها بشكل مستمر، انه احنا نتابع مع العميل، واحيانا كثيرة العميل ما يقدر هذا الشيء وربما يتضايق من هذا النشاط، مع انه جزء من عملنا ومن مصلحته هو ومن مصلحتنا احنا انه احنا نعمل فولو اب. لكن ليش نسأل نفسنا ليش هو يتضايق من هذا الفولو اب؟ ربما نسأل نفسنا، هل احنا بنعمل فولو اب بالطريقة الصحيحة؟ هل في مغزى وقيمة عائدة للعميل من وجهة نظره؟ لأنه لو هو مستفيد في حقيقة ما حيكون متضايق. فهذه النقاط جدا محورية حنتطرق لها في لقائنا اليوم إن شاء الله، ويعطيكم العافية للي بيستمعونا على سواء على البودكاست أو على مساحات تويتر. انضم لنا بعض الأخوان حياهم الله، ونسمع ونكمل معاكم موضوع اليوم إن شاء الله بعد المقدمة. أهلا وسهلا بكم في بودكاست جنبيات. تحب تتطور في عملك، حياتك، شخصك، ومن وجهة نظر إدارية؟ أنت تستمع الآن لبودكاست جنبيات. نقدم لك خبرات سنين في الإدارة وتطوير الذات ونظرة جادة إلى حل المشكلة. زور المدونة على ganbi.me. والآن مع المدرب أنور جنبي. وزي ما قلنا قبل المقدمة، موضوعنا اليوم حيكون إن شاء الله جدا مهم وجدا رائع، هو بخصوص الفولو اب مع العملاء. هذه جزء من عملياتنا في المبيعات، ونسأل نفسنا قبل ما ننطلق ونبحر في عالم الفولو اب، إحنا ليش نعمل فولو اب؟ تقول إحنا نتابع مع العميل، لا، لازم تعرف إنه السبب الرئيسي بإنك أنت تتابع مع العملاء لأنه جزء من عملياتك في المبيعات. المبيعات لها عمليات، لها ورك فلو، لها سلسلة من النشاطات التي نقوم بها بشكل مستمر وبشكل دقيق، وكل ما كنا ملتزمين بهذه العمليات احنا هنكون ناجحين في مخرجات المبيعات. ايش هي العمليات المبيعات؟ طبعا هي تختلف من قطاع الى قطاع، ومن فرقة الى فرقة، ومن شركة، وعلى حسب فريق العمل، على حسب حجم المنظمة. لكن العمليات الأساسية في المبيعات هي أول شيء البروسبكتينج، هي التنقيب عن الفرص البيعية، التأهيل كواليفاينج، الثالثة إيش؟ الكوتيشن، تقديم السعر، والأخيرة الإغلاق. طبعا زي ما قلت لكم، لما قد تجيني تقول لي والله لا إحنا عندنا الخطوة الفلانية، إحنا عندنا العملية الفلانية، ما في مشكلة. هذه الأربعة الأساسية اللي لا يمكن أن تخرج منها. ممكن تغير الأسماء، ممكن تضيف خطوة هنا خطوة هنا، ما في مشكلة. الشاهد هنا إنه عندنا دائما عمليات إحنا نقوم فيها في المبيعات، وعلينا إنه إحنا نفهمها ونعرفها. طيب إحنا لما نعمل فولو اب مع العميل، عادة فين تيجي فولو اب؟ تيجي في مرحلة الكواليفيكيشن، تيجي في مرحلة الكوتيشن، تيجي مرحلة التسعير، تيجي مرحلة التأهيل. تيجي تسألني تقول ليش التأهيل؟ التأهيل انك انت تتابع مع العميل وتحاول تعرف انه هل هو العميل المناسب ولا لا، هل هو الشخص المناسب ولا لا. لانه في عملية التنقيب اللي هي انك انت تيجي تجرد تقول والله انا حددت العملاء المستهدفين العميل الفلاني، طيب خلاص انت جيت حطيت مثلا 100 عميل. طب ال100 عميل هذا ما تقدر تفترض انه كلهم حيشتروا منك، في بعضهم ما يكون عنده ميزانية، ربما ما يكون مهتم، ربما ما يكون عنده وعي انه عنده مشكلة او فرصة نمو انه هو يستفيد من خدمتك او منتجك اللي انت تقدمه. فعشان تتأكد انه هو شخص مناسب وشخص ملائم لكنك انت تستفيد منه او يستفيد منك، او انه عميل مناسب انك تتواصل معه وتعرض عليه سلعتك او خدمتك، بانك انت تعمل عملية التأهيل. التأهيل
هنا تعمل كواليفيكيشن، تتواصل مع عميل، تتأكد إنه هو هل فعلا جاد في إنه بيشتري، هل هو يحتاج هذا الحاجة، هل هو إذا كان ما هو واعي تحاول توعيه، تعمل برزنتيشنز، تستطلع وتظهر له قيمة فعلية من استخدام أو التعامل معك في شراء سلعتك أو خدمة. تذكر دائما، وأنا أقوله طبعا اللي يسمع لي في حلقات البودكاست واللي يحضر لي المحاضرات اللي أتكلم فيها، دائما أكرر يا جماعة الخير، إحنا في الأعمال ترى ما نبيع سلعة أو خدمة، إنما إحنا نبيع قيمة. العميل ما في عميل في هذا الكوكب الجميل اللي إحنا نعيش فيه، ما في عميل يشتري منتج فقط لأنه هو يحب يبي يملك هذا المنتج يحطه في المجلس. ما في شخص يشتري ايفون، يشتري لابتوب، يشتري سيارة، يشتري بيت لأنه هو بس فقط مجرد انه بيملك هذا الشيء، او انه هو بيشتري خدمة اللي انت تقدمها. لا، هو بيشتري هذا الأصل أو السلعة أو يستأجرك عشان تقوم بالخدمة الفلانية عشان يستفيد من القيمة اللي انت ترجع له فيه. اوكي، فنركز انه احنا دائما في لغتنا مع العملاء انه احنا نركز على نرجع لموضوعنا. خلصنا التأهيل، تأكدنا انه هو فاهم القيمة اللي احنا نستعرضها وكيف ممكن هو يستفيد منها. العملية الأخرى اللي احنا نقوم في عملية المتابعة والفولو اب اللي هي عملية التسعير. طبعا يعني نسبة ليست قليلة من العاملين في المبيعات أو المستقلين، المصممين، الناس اللي شغالين في اللي يبيع شيء، يقدم السعر ثم الموضوع ينقلب شخصي. يا أخي ما هو شخصي، الموضوع أبدا ما هو شخصي. أنت قدمت سعر، الحين أنت مفروض قبل ما تقدم سعر أنت تتأكد أنه هو مؤهل، هل هو ناوي يشتري، واعي وفاهم قيمتك، وثم تتعامل مع جميع الاعتراضات اللي ممكن تكون فيه من ناحية السعر، من ناحية إذا كانوا هم يتعاملوا مع منظمة قريبة منهم جغرافيا أو يتعاملوا مع منظمة أو شخص قريب منه من ناحية يشجع التوطين أو إنه يبغى واحد مؤهل في زاوية معينة. هذه كلها اعتراضات. أنت إذا صفيت هذا كله خلاص وصلت لمرحلة إنك أنت في عملية ثقة عالية جدا عالية مع عميلك. وعلى هذا الأساس إذا أنك أنت حسيت أنك أنت واثق مع العميل، وصلت لثقة عالية مع العميل، هنا تقدم السعر. لأنه إذا قدمت السعر ولسه أنت ما طبختها مضبوط قبل، حذر وش بيصير؟ العميل مجرد بيقيمك على السعر و90% ما هو راجع لك. خلاص الحجة الكورة صارت في ملعبه، ما هي بملعبك. قابل للتسعير ممكن انت تتكلم معه وتفهم معه احتياجه وتفهم ايش عقليته وكيف حياخذ قرار الشراء وايش النقاط اللي ممكن انت تلعب عليها في تسعيرك، بحيث انك انت لما تقدم تسعيره تكسبه، يجذب انتباهه. بس اذا قدمت تسعيره حركتك كرت، خلاص انت شت الكرة عنده وخلاص هو عاد يبي يرفعها، يبي يسدد، يبي يشوتها برا الملعب بكيفه. هو الحين الكرة في يده. عشان كذا اكثر المبيعات يتورط فين؟ يتورط في لما يقدم السعر يبدأ يتابع مع العميل. باشا اعطيتك تسعيره قبل 3 أشهر، ايش صار معك؟ اعطيتك تسعير متى؟ بكره الاوردر حتشتري، طيب ايش رايك؟ يقول لا خلاص احنا نتصل عليك لما احنا العميل يقول لا نتصل عليك لما احنا نكون جاهزين واحنا عارفين واحنا نعرف رقمك وفاهمينك وعارفين منظمتك، لا تشيل هم واحنا بنكلمك. في النهايه بيكلمه ويقول والله اشترينا من احد ثاني. هذا اذا اتصل عليه. عرفتوا؟ هذه القصص المرعبه اللي تصير في المبيعات. ليش؟ لانه هو ما قام العمليات المبيعات خطوة بخطوة، ولا طبخها، ولا بنى علاقة ثقة، ولا فهم العميل. إنما طبطب وليس يطلع كويس، لقى عميل ما صدق إنه قال له أعطيني تسعيرة، رماله تسعيرة ما زبطت المواضيع وهلم جر. ويصير هذا الشخص اللي يشتغل في المبيعات أو المستقل أو اللي يدير الأعمال يبدأ يدخل في دوامة لا طائل لها ولا له دخل في المبيعات أصلا، اللي هي إيش؟ يبدأ يشتغل وظيفته يطرز زي القماش كذا، يطرز تسعيرات. كل مثلا هذا تسعيرتي وهذا تسعيرتي وهذا التصميم هذا تسعيرتي وهذا التوربينة هذه تسعيرتي وهذا الصيانة هذا تسعيرتي، ويرمي يرمي يرمي خيوط صنارات على أمل إنه يصيد واحدة منهم. يا جماعة ما هي الطريقة الصحيحة في إنك أنت تدير عملياتك ومبيعاتك وتدير أعمالك وتدير مصالحك، ولا هي طريقة ذكية. أنت تعمل بجهد لكن لا تعمل بذكاء. إنما الطريقة الصحيحة للناجحين اللي هو مثلكم إنكم أنتوا تعملوا بذكاء
وشوية جهد يعني لا تفرح تقول أوه كويس ما في جهد خلاص، لا في جهد، لكن أهم أنك أنت تعمل بذكاء بنسبة أكبر، وهنا الفارق، وهذا الفيصل بين الناجح وبين غيره. أوكي طيب اتطرقنا الحين لفين ممكن انه نحن المتابعة مع العميل تكون مرحلتين، أكد عليكم تكون مرحلتين، مرحلة التأهيل ومرحلة التسعير. طيب بما انه احنا قلنا هذه الاشياء الجميلة معه، خلينا ناخذ نظرة على واحدة من الحقائق اللي جذبتني اثناء البحث والتجهيز لهذه الحلقة، انه 80% من الفرص البيعية تحتاج 5 اجتماعات على الاقل بعد الاجتماع الاول. اوكي 80% فرص بيعية تحتاج، والاسباب طويلة يعني ما بدخل فيها لان ما هي موضوعنا، لكن هذه حقيقة. يعني تحتاج انك تتابع، تحتاج او تتابعي، تحتاج ما في شيء اسمه انا اقدم تسعيره وخلاص اجتمع مع العميل والامور طيبه، ضحك لي قدم لي قهوه ومدري ايش وقال لي والله فعلا انا احتاج خدمتك وكويس انك اتصلت علي خلاص معناته انه حيشتري. لا لسه دربك طويل. لو انه الطريق كذا سهل كان ما احتاجوا مبيعات، كان احتاجوا ناس معقبين ويرسلوهم ويسووا الحقيقه الثانيه اللي حابب انه اشاركها معاكم اللي هي 44% من المبيعات، العاملين في المبيعات يستسلموا بعد المتابعة الأولى. وهذه عن تجربة، أنا أكلمكم يعني 18 سنة أدير فرق مبيعات. هذه نص اللي اشتغلوا عندي يقدم تسعيرة يتابع مع العميل قال له ها كيف، عفوا المبيعات يتابع مع العميل كيف الأمور معك، إن شاء الله الأمر الشراء حيطلع ولا لا، يعطي له التصريف اللي هي العميل حيعطي التصريف اللي هي بس ويختفي. إذا اتصل عليه بسبب إنه مديره قال له إيش صار في الصفقة الفلانية فاضطر إنه يجيب أبديت، فاتصل على العميل مرة ثانية يمكن بعد 2-3 شهور كده ماتت. أوكي وهذا برضو لها قصة وخلفيات كثير وتكلمنا فيها في حلقات قادمة عفوا سابقة. لكن إيش السبب إنه الناس ينسحبوا؟ للأسف لأنه اللي يشتغلوا في المبيعات غالبهم ما هم للمبيعات ولا يحبوا المبيعات، لكن مرغبين عليه وفرضت عليهم ولم يختاروه كمهنة. والشيء الثاني إنه أصلا عمليات التوظيف في المبيعات تفتقر للطريقة الصحيحة في التوظيف. تجد إنه نسبة كبيرة، خلينا نقول 80% من العاملين في المبيعات يفتقروا لخصائص أساسية في الذكاء العاطفي ينتج عنها إنه هو ما يقدر يتقدم بنجاح بالطريقة الصحيحة. ممكن يمشيها يسلكها، ممكن يقعد 10 سنوات 15 سنة تمشي المواضيع معاه، لكن على الشفا يعني على الحافة تمشي معه. لكن هل هو فعلا مبيعات؟ قد تقول لي أنا طيب إيش مبيعات؟ طيب إذا هو بيجيب وخلاص يعني على الحافة المعافة جابها، إيش الفرق بين المبيعات تقول عليه واللي تقول والثانيين الجماعة الثانية؟ أنا أقول لك اللي مرغمين هذه الفئة اللي يفتقروا للذكاء العاطفي، اللي يفتقروا للإصرار والقوة الذهنية والرغبة والشغف مجموعة طويلة من الخصال اللي المفروض تكون مزروعة في شخص المبيعات. هذا الشخص لما تيجي تسأله تقول له إيش صاير معك، طيب إيش توقعاتك للأسبوع القادم، للشهر القادم، للربع القادم، للسنة، ما يعرف. يرميك قرعة لكن ما يعرف، وإذا خسر صفقة ما يعرف كيف يحلها، وإذا جاله وباء ما يعرف يخرج من الدوامة، إذا صار تغيير عن يعني شوف أنا هذه قصة صراحة أنا يعني محظوظ أنا عشت ولحقت على 2020 يوم شفت كورونا وإيش لعبت في المنظمات ولعبت في السوق. لما كان السوق منتعش والعملاء طلبهم زايد، الكل مبيعات، أنا أشتغل، أنا بزنس، أنا رائد أعمال. طيب يا قوي جات كورونا يا أخي والله العظيم لعبت في حسبة العالم يعني حقيقة. كيف الطلب نزل، اللاعبين المبيعات الموجودين سواء أنت ولا منافسينك هم نفسهم لسه في البداية، خلينا نفترض موجودين هم نفسهم، فالعرض زي ما هو، معناته أنت لازم تكون يعني عبقري زمانك عشان تتميز عن منافسين. وهذا الشيء اللي ما صار. المنظمات لا يستثمروا في فرق عملهم، ولا استثمروا في العمليات، ولا في البروسيس، ولا في الديفلوبمنت، ولا في الماركتينج، ولا في الماركت ريسيرش، ولا في الR&D، ولا شيء. الأمور كانت طول عمرها في المنظمات غالبا، خلينا نقول غالبا، مبنية على عقلية الإنتاج. أنتج وهي تمشي، أنتج سلعة ممتازة جيدة وهي تبيع نفسها.
هذا فكرة خطأ. وجات كورونا و2020 وانضرب العالم والناس قاموا يقلصوا ويصرفوا، وذيك الأيام قلنا يا عالم لا تمشوا موظفينكم، استثمروا فيهم، دربوهم، لأنه النكسة اللي احنا فيها حترجع، عفوا حتنحل، السحابة حتروح. وإيش حتسوي إذا قامت المواضيع مرة ثانية؟ يقول لك إذا جات، إذا انحلت إحنا نتوقع 10 سنوات الأمور هذه. يا أخي بعقلك أنت، اقتصاد دول وعالم تستمر منتكسة 10 سنوات، وين بنروح يعني؟ نقلب زراعة مرة ثانية؟ لا يعني ما انتقص من الزراعة ولا غيره من المهنة الأساسية، لكن يعني كلنا نصير مزارعين ورعاة غنم وخياطين خلاص، يعني ما في بيزنس ولا بترول ولا صناعة. يا أخي شغلك يا أخي، عندك 2020 انضربت ومشيت، جات 2021 طيب وظف، استثمر، درب، اعمل، خلي فرق العمليات المبيعات حقونك اللي عندك يشتغلوا بطريقة مختلفة، وظف طريقة مختلفة، سوي أي شيء مختلف. ليش؟ يقولك ليش أنا شغال 20 سنة من أول وكل شيء تمام، الحين تقول لي لا سوي شيء مختلف؟ لا، سوي شيء مختلف، لأنه 20 سنة الماضية ما هي زي السنة هذه، ما هي نفس الظروف، ما هي نفس التحديات، ما في أي شبه بينهم. الناتج انك انت مجبر، الظروف تغيرت، انت مجبر انك انت تغير طريقة التفكير، واذا ما غير تفكيرك بتفشل، لازم تغير طريقة التفكير. فاجي اقول للناس في كثير من اللقاءات، اقول لهم يا جماعة ترى حتى ان كانت كورونا وصار تقليص والسوق نزل والاسعار مش عارف ايش والمنافسين استموتوا وحرقوا اسعار السوق، وهذا الوضع اللي احنا فيه، الحقيقة يعني حتكتشفوا انه احنا لا يمكن نستمر بهذا المنوال. لكن إذا احنا ضبطنا مواضيعنا، ضبطنا طريقتنا في التفكير، هنكتشف انه لا، حققنا مبيعات وحققنا إنجازات. أنا أقول لكم مثال حي وأنا عشته، أعوذ بالله. السنة أنا أعمل في أحد المنظمات، 2020 دخلتها في جولاي. طبعا المنظمة كانت تعيسة في أعمالها، لا أعمال ولا مشاريع ولا خطة ولا نية ولا استسلام مميت. وإنما جابوني يا أخي والله أعلم إنهم جابوني على أساس إن يستخدموني ككبش فداء. إذا ضربت المواضيع في 2020 ولا 21 يعني ممكن إنه يقولوا أوكي هذا مبيعات جديد وما يعرف شيء ومشوا. فلما جيت باشرت معهم، طبعا 2020 ما هي سنتي، لكن مشيت الأمور كما هي وقفلنا بريك ايفن على 2020. جينا 21، طبعا انا شهرين قبل 21 قمت اخطط واسوي واعمل ريسيرش وادرب الفريق حقي، فريق صغير صراحه اللي انا فيه، تقريبا 2، لكن والنعم فيهم 1 كان هو لما جيت انا، او 2، لا فعلا 2 كانوا، ووظفت 3 معاهم، والنعم فيهم جميعا. وكانت يعني 21 سنه يعني عجيبة حقيقة. يعني لما جينا احنا طبعا بعد كورونا اغلب المنظمات يجي يقول لك خلاص المالية هم اللي يبتوا، هم اللي كلمة لهم ومش عارف ايش. فيجي المالية يقول لك والله يا انور انت كم متوقع؟ اقول له متوقع هذا الرقم. لا نص الرقم يا عمي، هذا الرقم بجيبه انا، ببني على هذا المشروع وكلمت العملاء وعارف وضعي وعارف تسعيرتي وعارف كل شيء، يعني الامور في التمام. يقول لك لا انا ماني واثق. يا عمي كسرنا ارقام قياسيه واحتفلنا امس الحمد لله باحتفاليه في تكفيل الربع الاول فوق التارجت، الربع الثاني فوق التارجت، الربع الثالث فوق التارجت. وعلى مستوى منظمتنا، عشان لا تحسبوا انه المنتج يعني شيء نازل من السماء ينباع بسهوله، لا والله انه صعب، والسوق جدا متوحش، سواء في السعوديه ولا سواء في دول الخليج ولا سواء جلوبالي. يعني انا شغال في شركه عالميه. فالشاهد هنا انه فريق السعوديه بما فيهم انا من ضمن الفريق واديرهم، والحمد لله حققنا تارجت على مستوى العالم، على مستوى العالم. على مستوى العالم منظمتي ما حققوا تارجت إلا المملكة العربية السعودية وفريق استراليا، وصلى الله وبارك. أمريكا، لاتيني، مدري شنو، أوروبا، الدنيا خبيص، الجميع فوت التارجت من قليل إلى 20 30 50%. أوكي؟ إيش الفرق هنا؟ الفرق يا جماعة إنه، وهذا السبب إنه أنا بتكلم اليوم معاكم في الفولو أبس. الفولو أب لما تتابع مع العميل في فكرة لازم تكون، مو إنه الفكرة فقط إنك أنت عندك جوال وعندك نية وعندك رقم تليفون الشخص وخلاص أنت تتابع مع العميل. مو هذا السبب إنك تتابع، إنما عليك إنك أنت تتابع بالطريقة الصحيحة بالوقت الصحيح، وليها فكرة وليها غاية
وإذا سعيتها لها بالطريقة الصحيحة أنت إن شاء الله حتحقق نجاح وحتحقق نتائج أنت تبغاها. أوكي؟ وما هي قليلة عليك، أنت شخص ذكي وشخص عارف وواعي وكل شيء والحمد لله. فخلينا نقول أبى أشارك معكم بعض النقاط اللي تضعوها في حسبانكم في اللقاءات القادمة إن شاء الله لما تتعامل مع العميل. أول واحد، لما تيجي تتعامل مع العميل وفي الفولو اب سواء اتصال أو اجتماع، لما تتواصل مع عميل يا أخي اختار وقت مناسب. لا تتصل زي جماعة السي يتصل لك الساعة 11 في الليل يقول لك والله وقتك مناسب. طبعا يا أخي مو مناسب. اتصل الساعة 8 في المساء مو مناسب. 12 الظهر يا أخي مو مناسب. اختار وقت مناسب يا أخي، عصرية، بداية صباح، شيء. مو جايني الساعة 10 الصباح تقول لي، أو عفوا الساعة 12 الظهر تقول لي وقت بريك غدا، وقت صلاة، وقت عالم، ما تقول لي وقت مناسب. ايش الغباء اللي انت فيه؟ فدائما اختار الوقت المناسب للتواصل مع العميل، للفولو اب مع العميل، ودائما حط في بالك انك انت تقدر وقت العميل والتحديات اللي يواجهها والاشكاليات اللي يواجهها، وكن محترم في هذا الشيء. العميل ترى ما انت متسلف منه انت، او ما هو متسلف منك عفوا حتى تدفه. مو مطلوب منه انه هو يشتري منك ولا انه يعاملك بطريقة معينة ولا اي. السر كله يا عزيزي وعزيزتي انكم انتم تحترموا العميل وتضعوا حسبان احتياجاته والتحديات اللي يقوم بها في بالكم، بحيث انه يعني هو يعلم انك انت مو مجرد مرتزق جاي تدور على تكفير تارجت على حسابه هو، عرفتوا؟ فهذه فكرة يعني خلوها في بالكم. الشيء الثاني، لو قبل ما تتواصل مع العميل الله يرحم والدي يا أخي حضر إيش تبي تقول، حضر النقاط اللي تقولها، لا تقعد تسترسل على راسي أو على راس العميل. تواصل مع العميل، حدد النقاط، أنت إيش الموضوع تتكلم معه، إيش النقاط بتوضحها، وإيش إيش المحاور تتكلمها، وقفل لا تطول. في مبيعات يا أخي يقرفك، وما أدري أنا ليش هذول موجودين أصلا في المهنة. النوع اللي يقرقر يجي يا أخي يا ريتني ما ابتسمت لك يا شيخ، كل يوم يتصل علي وكأني أنا متسلف منه. ها إيش صار معك؟ متى بتشتري؟ أنت قلت اليوم يا أخي، قلت اليوم ما صار اليوم، حل عني يا أخي، حل عني. فدائما حط في بالك أنك أنت تحضر ولا تقرقر، واسمع أكثر مما تتكلم، وحاول تتجنب انك ما تفكر. حاول تتجنب انك ما تفكر قبل ما تفتح فمك. لا تتصل على العميل من ناحية الفئة المقرقرة، لا تتصل على العميل وتقعد وتقعد تدوخني وتتكلم وفلان وسالة. يعني شنو يا أخي؟ ما أبغى أسمع منك، ما بسمع منك يا أخي. أعطيني نسب حتى يسألني يقول لي ها فهمت؟ أعطيني نسب على الأقل النقطة هذه. هذا مهارة أساسية في المبيعات، ومهارة أساسية في التواصل، ومهارة أساسية في عملية المتابعة مع العملاء. أوكي؟ طيب خلينا نقول على موضوع آخر من ناحية إذا سوينا التوقيت، سوينا هذا، ارسل له تذكير قبل الموعد، سواء كان اجتماع ولا ارسل له ايميل، قول له ترى كما اتفقنا حنجتمع في غدا الساعة 10، او ترسل في نفس اليوم تقول له بعد ساعتين حقابلك اتطلع للقائك وحنتكلم عن المحاور هذه. حلو يا اخي، خليك معي. اوكي؟ ولما تتناقش معه خليك واضح واسمع اكثر مما تتكلم، وفي نفس الوقت لما تيجي تختم وبقوة، انك انت تحدد ايش النشاطات الخارجة من هذا التواصل. لا تقعد تواصل وخلاص وتقفل يلا مع السلامة. طيب ايش استفدت؟ النشاط اللاحق يكون انك تتابع معه بعد اسبوع، بعد شهر، بعد شهرين، انك ترسل له ايميل، ترسل له بروفايل، انك تيجي تزوره بعد اسبوع، ايا كان النشاط. بس اطلع بشيء، اطلع بفائدة، وحاول تتجنب وتهرب من موضوع انك انت يقول لك لا تتواصل معايا الا انا اتواصل معك. اذا اقول لك هذه الكلمة معناته يقول لك بطريقة جدا. اوكي؟ طيب لما تتواصل مع عميل حط في بالك موضوع التعاطف او الامباثي. تواصل مع العميل، حسسه يا اخي انك انت ما انت مرتزق جاي بس تبي تضرب ضربه وتبي، حسس انك شويه مهتم. وفعلا حقيقه لازم تكون مهتم، هذا عميلك. واذا حسس انه هو مهتم، اذا حس انك انت مهتم، حيعزك، حيحترمك، حيعطيك ثقه، حيقدرك وحيعطيك معلومات. واذا صارت هذا الامور كلها حيشتري منك. مش تبغى اكثر من كذا؟ خليك متعاطف، ودائما تعامل مع العميل على انك انت استشاري اكثر من اي شيء. طيب في التواصل برضو في العملية المتابعة، لا تدف، لا تكون عنيف، تابع وتفهم وبين له انك انت متفهم.
بين له انك انت متفهم. قل له انا انت مشغول وانا قادر انك تعطي 5 دقائق من وقتك، وهل كان عندك فرصه انك تشوف العرض السعري؟ ويقول لك ممكن. طيب ايش كان رايك اذا ممكن تشاركني وما فيها تضايق يعني لك او تكلف عليك؟ اذا قال لك لا ما شفته لسه، وشفت زي ما قلت لك انت اكيد مشغول، طيب متى ممكن تاخذ نظره؟ صراحه انا متحمس عن انه اعرف الفيدباك حقك، هل وفقت فيها او ما وفقت، لان انا مهتم اشتغل معك، فما ادري متى يناسبك انت. هل تحب امر عليك انه نتراجع مع بعض؟ يمكن في فقرات صعبة او غير واضحة من ناحية هندسية، من ناحية تقنية، من ناحية ما كذا. هذا يسموه تعاطف. وعليك انك انت يا مبيعات انك تتمتع بدرجة عالية التعاطف. طبعا لما تيجي تتكلم مع عميلك لازم انك انت تتمتع بدقة في الوقت، اتصل على الوقت وانهي المكالمة على الوقت. لما تيجي تقول له ابغى 5 دقائق انهي في 5 دقائق. اذا وصلت 5 دقائق وما انتهت لسه في حوار، ذكره وقول له ترى احنا اتفقنا 5 دقائق وما بثقل عليك، اذا هل تحب انه نحدد موعد ثاني ولا نكمل حوارنا؟ بين له كذا، خليه هو يوافق، ما انت فارض نفسك. اوكي، لا تصير كريه، لا تشوه سمعة المبيعات. الشيء الاخر اللي حاب اشارك معاكم اليوم، خليك اصراري، يعني لا تتصرف بسرعة ولا تصير استسلامي، لكن خليك لبق، خليك محترف، لا تصير طفيلي. اوكي، هذا محور جدا مهم ولازم تحط. واظن انا وصلت لنهايه ما حبيت اقول لكم في لقاء اليوم من بيات 14 بودكاست. الحقيقه كانت 30 دقيقه رائعه معاكم، واشكركم على انكم اعطيتوني من وقتكم والتزامكم، ومقدر شفت كيف التعاطف، اعطيكم تعاطف، ومقدر انكم انتم اعطيتوني شوي من وقتكم حتى تسمعوا او تعطوني فرصه على انه اقول لكم ايش اللي كان عندي حول هذا الموضوع والمتابعه، وكيف انك تكون انسان له عارف ايش يسوي مع العميل. احب اخذ الفرصه هذه وادعوكم انه اخر الشهر ان شاء الله زي كل شهر احنا بنعمل لقاء سيلز توكس. هحط وصله في التعليق على هذا البودكاست انكم انتم اذا ان شاء الله متواجدين في هذاك الوقت وفي هذاك التاريخ انكم انتم تنضموا لنا. البودكاست عفوا مو البودكاست، اللقاء هذا سيلز توكس، لقاء دوري شهري خاص بعاملين في المبيعات، نتقابل ونتبادل الخبرات والتجارب حول السوق، حول المهنة، حول التجارب الشخصية، ونتشارك أفضل الممارسات حتى نحاول ونساهم في تطوير مهنة المبيعات وقطاع المبيعات، لأنه هذه هي أنا مهمتي إن شاء الله في قطاع المبيعات، إنه أساهم وأحاول وأشتغل مع الفائزين بحيث أنه ينهضوا في هذه المهنة الجميلة الرائعة إن شاء الله، ونتقدم جميعا في هذا العمل. والحمد لله السيلز توكس كان لنا 4 لقاءات سابقة، اللقاء القادم إن شاء الله اللقاء الخامس، وأطلع لقاءكم. لا تنسوا سجلوا معي حتى أعطيكم نوتة بأنه إحنا حنتقابل. هحاول هذه المرة إنه نعمل اللقاء في وسط الأسبوع، لأنه عملناه آخر لقاء في الويكند، الظاهر الناس مشغولين وما هم فاضيين إنه نشاطات إضافية، فهحاول أدف هذا اللقاء وأجعله في وسط الأسبوع بحيث إنه الناس ممكن يتقابلوا ونتعرف ونتشرف، وسبحان الله معرفة الناس غنيمة. أما الآن أقول لكم يعطيكم العافية، يودعكم محدثكم أنور جنبي، المدرب والاستشاري في المبيعات ومقدم بودكاست جنبيات وللسنة الرابعة، والحمد لله. يعطيكم العافية ونراكم بودكاست القادم، وفي أمان.